نصيحة والشعر شعور، ناخذ بالقول المأثور، افهم ما قلت مشكور، واسمح لي تاني غلطان، عطيتك يا العاقل درس، ملحوظة تكتب بالطرس، احفظ بذارك بالغرس، واستثمر طلع البستان. سانك نويت الزواج لا تاخذ بنت الهلباج، لو يحمل في متنه تاج ما فاد حمل التيجان، ولا تاخذ بنت المدنوس خلفة زلايب وهدوس، تلقى عروقه فيها سوس والغصن الناعم خرثان. لا تاخذ بنت القطوع يجي ولدها مسبوع، ما هو الامر الوالد طوع، حيث معامق رديان وترى خطات المدام. تطيعك ما دمت غلام والشايب ما له مقام، لا سبر قالت خرفان، ولا تاخذ من عرج العوب قواية راسه عذروب. لازم تلقابك شاذوب وتتركب حالك ذهبان، اللي صارت عوبة وعديم دايم شيطانه رجيم، عفها من بد الحريم لا تقربها من النسوان، واحذر شينة الضمير تذهب مالك بالتبذير، تلقى ورعانك دشير يسعون سوات اليتمان، واحذر دنسة الشليل ما يثق فيها الحليل، عرضها مثل المنديل لا تغرك بالفستان. لا ترميك بكثر الزين بيض الخد ووسع العين، ما فاد الشكل الحسين لو تشبه ريم الغزلان، قشر المخبر لا توهمك ما تقدرك ولا تحشمك، ما توافقك ولا توهمك لو شفت المظهر فتان، اسمع قول ابن عبار وخذ المعنى باختصار، هداج النبع الفوار ما يشبه نضح الحسيان، اسمع قولي بانتباه كل عند الله جزاه، العاقل يصلح ظناه ومن يمشي بالحق معان. نصحتك راقب ولدك شانه يهمك وحدك، انصلح يكبر سعدك وانخاب حقك ما صان، عود رجلك للنوماس وخلك فطين وحساس، قبل تبني قوى الساس وجود صبات السيسان، راقبه وخلك حريص لا تجلب عزك رخيص، درب طيرك للقنيص واحذر طير بن برمان، الولد وده تدريب حتى يتعود للطيب، ابعده عن طرق العيب واحذر يقع بالهواك. الولد وده تعليم حتى يمشي مستقيم، واللي ما عقله سليم قلبه وعيونه عميان، الولد تركه ما جاز ساعده وياخذ ممتاز، كانه بالدراسة فاز نال العز وحظه زان. الولد زين مرباه سنعه وعدل عوجاه، راقبه واعرف ممشاه ما دمت الخيره شرهان، الولد خله نشيط لا يصبح خمل وبسيط، لا تدزه مثل مقيط وترميه بوسط القلبان. الولد وده مجهود حيثك عن فعله منشود، ارشد قبل يقسى العود ما دام عوده ليان، ولدك الله به وكلك سان انت عملته يهملك، وان ما ربيته خجلك خلاك الخايب خجلان، نصح الوالد له مفعول انصح ما دامه مقبول، ترى البيت سوات الشول ما يسرح غير برعيان. الولد خله صعصيع يظهر عطوف ومطيع، احسن عليها الصنيع ويصير النشمي ديقان، خله لزينه يعتاد وعن رفق الفاسد بحياد، لا يصاحب خطوة السرماد مسرد وربوعه سردان، راقب نجلك لا يخيس لا تسحب خطوة الخسيس، وانفسد حظه تعيس من رفقة بعض العشران، لا تجعل وقته فراغ يمشي تفريع بلا شماغ، افهم كان عقله زاغ واقرا الخط من العنوان. سانه رافق من حرفين واصبح للخايب قرين، هستر وغواه القدين وداس الشيمه بالحذيان، وسانه رافق هايت هات من ضمن شلل الحارات، فتش جيبه تلقى بكات، تعلم شرب الدخان وعقبه يقع بالمشروب، ما بين مخدر وحبوب ويصبح للسلطة مطلوب ومقره عند السجان. ده مالك ربك جازاك سيبته واحمل ما جاك، كل يشناه ويشناك تموت وقلبك حرقان، حيثك تجمع سحت القوت تغيب وبيتك مفلوت، ولدك اغواه السربوت وانت بحاجاتك بلشان، ابنك ضاع وجاهه مال تركض وملهيك المال، واللي ما ربوه رجال مصيره يطلع كوبان. دامك سيبته واهملت وخليته بالشارع فلت، وش كسبت وش حصلت تمرد واصبح فلتان، ما دامك له ما يدبت خسرت وبأعمالك خبت، ولا سبرت وشيبت عن خدمتك اصبح كسلان، ما دامك له ما ربيت سربته ضمن الهييت، دايم ما يجلس بالبيت يلوح بظل الحيطان، شفته مع خطوة الحليف ولا تنهى عن درب الحيف، اما موبز بالرصيف والله في باب الدكان، شفت ولا تراقب عليه ولا تنشد عن فعله ليه، حتى خواها السفيه وصار من حساب السفهان. شفته في حال الممهون غويان وقلبه مشطون، ما عندك قلب ولا عيون ولا تشوف حيود الضلعان، شفت الخنافس بالراس ولا عندك بالمظهر باس، لو شفت شرفه ينداس حسبته مزح الصبيان. ما رقبته لا ينغر ومع درب الفاسق ينجر، حتى رافق عصبة شر واليوم الخايب نشبان، عن مسيره ما تنهاه ولا تدري بلي سواه، حتى لو شفت اخوياه يمشي مع شلة زعران. شفته مع ربع التفحيط وانعذلته يستشيط، معجب من صوت الشريط ومن حس المطرب طربان، شفته بالشارع يهيم يمشي مع خطوة النديم، يسوح وسنه بهيم ولا يفقه مثل الحيوان، كيف انك خليته مد والليل مساه ولا رد، يسرح باليوم وبالغد ولا تدري وين ابنك كان، كيف انك خليته سج ولا رقبته حتى دج، لا كبر عن قربك هج سجك وسنك طوقان، يصابه فشل واحباط ياخذ بالحارات اشواط، ينقل بخاخ وخطاط وبس يشخمط بالجدران. اسمع كلامي بالجيل عطيتك شرح بتفصيل، قلت وسجلت تسجيل على مكرات الشرطان، واخر كلامي بالقول صلى الله على الرسول شفيع الخلق المرسول محمد صفوة عدنان.